السلام عليكم. مرحبا بكم في ليبيزود 3 من هاد لا سيري فورماسيون دو لوجيسيال دو كونطابيليتي ساج. في هاد ليبيزود ان شاء الله غادي نشوفوا لا كرياسيون دي بلان اللي كما كنعرفوا لي بلان برينسيبال عندنا هو لو بلان كونطابل، بلان اناليتيك و لو بلان ريبورتينغ. لو بلان كونطابل بيان سور ما غاديش نهضروا عليه حيت كلشي كيعرفوا، كيجمع واحد المجموعه ديال لي كونط اللي كنخدموا بهم في الشركه. بالنسبه للبلان اناليتيك لا ميم شوز، واحد لونسومبل دي سيكسيون اناليتيك اللي كنخدموا بهم في لا كونطابيليتي اناليتيك بيان سور. بور لو بلان ريبورتينغ هو واحد لو بلان كنكريو في هذا اللوجيسيال ساج باش كيعاوننا اننا نقدروا نجمعوا بين لي كونط اللي كيكونوا ديفيرون de même entreprise, mais les comptes différents qui ont deux plans comptables différents. يعني plan comptable مثلا ديال فرنسا مع ديال المغرب. alors c'est pour ça كيكونوا parfois كتكون نفس الشركه عندها سياج فرنسا وسياج في المغرب. alors باش تحسب دير لا كونطابيليتي جينيرال ديالها كتحتاج نورمالمون دي كونط وحدين. الوغ ملي كنلقاو ان البلان كونطابل ديال فرنسا مختلف على البلان كونطابل ماروكان، دونك كنحتاجو نكريو واحد لو بلان ريبورتينغ اللي كيقدر يجمع لينا بين هاد لي كونط، وهذا الشيء غادي يساعدنا بزاف لا كونطابيليتي. الوغ على بركه الله، اول حاجه نشوفو كيفاش نقدروا نكريو بلان كونطابل في لوجيسيال ساج. الوغ اول حاجه نمشيو لوجيسيال، كنلقاو كيما هكا. اول حاجه نحلو لو فيشي ديال لونتربريز اللي بغينا نخدمو عليها، نجيو فيشي اوفرير، نلقاو الفيشي ديال لونتربريز 1 هي اللي كنا ديجا كريينا في ليبيزود اللي فات. نديرو اوفرير، سي بون غادي تافيشيو لينا كاع هاد لي زوتي باش نقدروا نخدمو بهم. بوغ لانستون نورمالمون غادي نلقاو بلي ما عندناش بلان كونطابل، يعني نجيو ستركتور بلان كونطابل نلقاو هنا بلي خاوي ما عندنا حتى شي كونط. وهادشي اللي غادي نشوفو في هاد الحلقه هو اننا نديرو بلان كونطابل في لوجيسيال باش نقدروا نخدمو به فاسيلمون. الوغ اول حاجه غنحتاجو نتيليشارجيو لو بلان كونطابل، غتلقاوني ديجا حاط لكم لي لين في لا ديسكريبسيون. هنا حط لكم البلان كونطابل كامل سو فورم دو فيشي اكسل. الوغ تيليشارجي، سي بون هاو كي تيليشارجا نحلوه. فوالا هو هذا لو فيشي، هنا كاع لي كونط، لو كابيتال سوسيال 1 وهاد هادو لي 4 شيفر 000 بوغ لي سو كونط. هذاك الشيء علاش ليبيزود اللي فاتت كنا درنا في لاغج ديال لو كونط كنا درنا 8 شيفر على هاد لي 4 0. فوالا نخليو هذا مفتوح، نرجعوا للوجيسيال دو ساج. اول حاجه غادي نديرو غادي نجيو للفيشي، باردون اوكي سي بون. غادي نبركو على فورما امبو اكسبو. اول حاجه غادي نجي نبرك على نوفو هنايا، نبقى في ميم دوسي اونتربريز. كنتو نتوما بغيتو ديرو شي دوسي اخر باش انغوجيستريو الفيشي، مرحبا. هنا غادي نسميه بلان كونطابل بلان سي، غندير ليه انغوجيستري، سي بون. ها هو كيطلع لي هاد الفونيتر. اول حاجه تيب دو دوني، هنايا غادي نردها كونط جينيرو اي اناليتيك، سي بون. نجي لهادي هاد السيلول هادي، نبرك اول حاجه نيميرو دو كونط، ندير ليه انسيري هنايا، فوالا. نجي عاوتاني ندير ليه لانتيتولي، ندير ليه انسيري.
هنا باش يكون عندنا في هاد لو طابلو ديال البلان كونطابل دو كولون كيما هو عندنا في ليكسل. عندنا نيميرو دو كونط، عندنا ليبيلي، يعني ما عندناش شي حاجه اخرى. تكون عندنا الرقم ديال لو كونط والسميه ديال لو كونط. هادشي علاش دخلت لو نيميرو دو كونط و لانتيتولي ديالو. الوغ نجيو هادي بارتيكولاريتي le type de fichier ردوها délimité oui و pour هاد لو شون غادي نردوه باغ اكزومبل نخليوه نديرو بوين فيرغول باش يفرق ليا بين نيميرو دو كونط و ليبيلي ديالو. بوين فيرغول سي بون داكوغ. نخرج دابا كرينا واحد لو فيشي ديال بلان كونطابل. دابا غادي نجيو مثلا الدوسي فين حاطينها هو لو فيشي ديالنا بلان كونطابل. نديرو نوفو فيشي دوكيمون تكست، ها هي نسميها بلان سي باغ اكزومبل. ندخلو ليها. هاد لو فيشي غادي نحاول نهز فيها كاع هاد لي دوني اللي كاينين عندنا هنا بارتيغ ديسي. فوالا سيليكسيونيهم كاملين هاد لي كونط ونديرو كوبي. الوغ رجعو لو فيشي تكست، نديرو كولي سي بون. الوغ نحيدو نطلعو لفوق. فوالا نحيدو هاد ليسباس اللي كاين بين لو كونط و ليبيلي ديالو. نديرو كوبي، نديرو كونترول اش نو. الوغ غنقول ليه ريشيرشي بوغ هاد ليسباس و رومبلاسيه بوين فيرغول اللي درنا قبيله في البارامتراج. فوالا نقول ليه رومبلاسي سي بون. Bon. Ok. Enregistré. نرجعو اللوجيسيال ديالنا. دابا غادي نجي فيشي امبورتي فورما بارامترابل سي بون. غادي نسيليكسيوني هاد لو فيشي هادي اللي كنا ديجا كريينا، ندير اوفغيغ. عاوتاني نسيليكسيوني لو فيشي تكست، ندير اوفغيغ سي بون. غيقول لك بروسيدور تيرميني، يعني دابا درنا لامبورطاسيون ديال لو بلان كونطابل. باش نفيريفيو غنجيو ستركتور بلان كونطابل، غنلقاو هما كاع لي كونط دخلوا عندنا اللوجيسيال ونقدروا نخدموا بهم ابارتيغ ديال لا سيونس بروشين ان شاء الله.